ما عرفتش دابا انايا حايره، ما عرفتش واش ولدو ولا ولد الزوج ديالي. حشومه عليك. ودرنا معاك زوين، زوجناك. زوجتيني؟ واش مزوجني بواحد مسطي؟ انا تزوجت به على ودك انت، اش كتخور؟ واش انت حمق؟ هادي يا صاحبي راه خويا، راه كيبقى خويا صاحبي. انا دابا تنهضر خويا، عرفتي دير الله يعاون. خويا ما تهضرش معاه بحال هكا. خويا الله يعاونك اختي، عرفتي دير، دبري راسك حتى هو يقطع عليك الفيديو صافي، قطع، دبري راسك اختي. السلام عليكم الخوت، المهم تكونوا بخير وعلى خير. الدري بغات تيستي، شنو بغيتي تيستي؟ آه لوسي. لوسك؟ آه. كيفاش لوسك؟ انا مزوج. زعما بغيتي تشوفي، صيفطوك انت مولي العائلة باش تيستي تشوفي زعما واش مصاحب ولا لا؟ لا لا، انايا كنت مزوجه بخوه ومازال مزوجه دابا بخوه وصافي. هاد لوسي كنت مصاحبه معاه انا قبل ما نتزوج بخوه. انا تزوجت بخوه غير على ودو هو، حيت مازال مسكين ما خدامش وداك الشيء، ولكن انت حامله؟ آه. هذا هو السبب باش جيت نتيستي انايا دابا. ما عرفتش دابا انايا حايره، ما عرفتش واش ولدو ولا ولد الزوج ديالي. ولد خوه؟ آه. نتوما دابا درتو كنار، دابا هو زوجك خوه باش يبقى قريب ليك. آه، ولكن الصراحة انا ندمت على هادشي، داكشي علاش دابا جيت نتيستي. عام عاد ندمتي دابا؟ تا داز العام عاد ندمتي؟ وفي الاول دخلني بديك الحلاوة وديك الشيء، ودابا فهمتي تبدل عليا. لو كانت الحلاوة. آه. هذا خو راجلك؟ آه هذا خو راجلي. والاخر الا ساق الخبار؟ ما عرفتش حيت هو اصلا مريض، ما نقدرش انا نقولها ليه. ما عرفتش شنو غادي يوقع. هو الصراحة ما منقصني حتى شي حاجة، كنلبس اللي بغيت، اي حاجة كنحليت عليها فمي كيأديها ليا، يلا يسمح ليا منه وصافي. هذيك النمرة اللي عطيتينا؟ هذيك هي النمرة اللي عطيتك. دابا هاد النمرة اللي عطيتيني ديال صاحبك، الخو راجلك؟ آه. ماشي راجلك؟ لا ماشي راجلي. السلام عليكم. خويا العزيز كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. خويا العزيز حنا واحد الشركة ديال les lives تنطلقوا les lives بالليل. واه. وكانت واحد السيدة اليوم طالعه معنا في ال live، ربحت معنا قسيمه شراء ديال 5000 درهم تاخذ من عندنا من واحد السوبر ماركت اللي بغيتي، زائد انه تتربح جوج تليفونات، جوج ديال les abonnements العام كامل، سيمانه voyage ان شاء الله لاي مدينة من اختياركم. ان شاء الله انت غتكون من الفائزين مع هاد السيدة. غير هو باش تكمل لها الربحه خصها تكون déjà دايرة relation في حياتها، يعني en couple. ما كاينش الربحه ديال الطوموبيل؟ لا الطوموبيل ان شاء الله مازال، هذيك كنديروها في الاخر ديال العام. ايوا هادشي اللي كنقلبوا عليه. مرحبا، شكون هاد؟ قلت لك خويا العزيز هاد السيدة هادي قالت لينا دايرة معاك relation، عطاتنا نمرتك وسميتك، الا ممكن تعطينا غير سميتها اللي كنتي لي معنا راه غتربحوا بجوج ان شاء الله. دابا انت دخلتي لي الشكري في العقد عاوتاني. انت عندك شي وحده في حياتك؟ عندي شي 3 ولا 4 هكاك، ولكن ما صافي c'est fini، قالت لي وحده. الا ممكن تعطينا غير سميتها خويا العزيز. نورا. نورا. اييه. واخا خويا العزيز، شنو سميتك اختي؟ سميتي حنان. هي خرجات من ال live دابا، هي هاك هاك اخويا. الو. الو السلام عليكم. فينا معاذ؟ بخير الله يحفظك. دابا من على هاد الفعايل ديال والو، شكون هادي اللي قلتي دابا؟ نورا واحد البنت الصديقة ديالي. واحد البنت، وعقل على هاد الهضرة. دابا صافي داكشي اللي درت مع ضيعتي ليا حياتي في راسك، داكشي كامل اللي درناه وكذا كامل ضربتي ليا في ال zéro. زوين زوجنا راسك دابا قسما بالله كنحس براسي فاشلة قسما بالله. حشومه عليك. ودرنا معاك زوين، زوجناك. زوجتيني؟ واش مزوجني بواحد مسطي؟ انا تزوجت به على ودك انت، اش كتخور؟ واش انت حمق؟ واش دابا انايا مقامي من مقام هذاك؟ واش انت حمق؟ انا تزوجت به على ودك انت، صابره معاك. ها؟ درنا معاك زوين. درتي معايا زوين؟ مالي شتيني انا كنحوايج في الزنقة خصني نتزوج. باش ما تضيعش الشرف ديالك. دابا قول لي اسمع، كيفاش باش ما تضيعش الشرف ديالك؟ دابا اسمع، قول لي دير معايا شي حل. انا مور من هاد الهضرة اللي سمعت ما غادي نزيد دقيقة في الدار، غدير معايا حل. يا غادي نهربوا انا وياك كيف ما قلت لي في الاول، يا غادي ندير لك الشوف في العائلة. انا دابا تعرفني حامله وعارف ما عارفاش ولد من شكون، واش ولدك انت ولا ولده هو؟ وتلفتيني دعوه بك من الله. كيف تلفت الدعوة بك من الله نتايا؟ ودوز لي هذيك خونا. علاش ندوز لك خونا؟ وقال لي ال live ما ال live هذا ما بقى لا live لا والو. كيفاش ال live؟ فاسك انت راه اكبر طماع، عاد تاكد دابا قسما بالله اكبر طماع. علاش طماع؟ صافي دا غير طمعك ال live وكبغي الطوموبيل. باغي الطوموبيل. لا ياك اسيدي. دابا شوف من هاد الهضرة بزاف، اسمع ما تبقاش تهضر بزاف، اسمعني نقول لك ما تبقاش تهضر بزاف وقول لي شنو غادي دير معايا، الحل اللي غادي دير معايا. يلا دابا ندير معاك الناس اللي غتقلقي لي من خويا وصافي، وناخذك انا. غتاخذني نتايا؟ وهذا الشيء واش غادي يكون بخبار العائلة؟ حيت انت في الاول قلت لي غادي نهربوا انا وياك. ودابا انت هبيله، دابا كدوي معايا في التليفون ديال بنادم ودابا. شوف، هذا غير حزام خاوي، غتهضر معايا قدام هاد الناس. اسمعني نقول لك هذا حزام خاوي، صافي. دابا عرفتك على حقيقتك، دابا تهضر معايا قدام هاد السيد وغتعطيني اخر كلمة عندك. هذا يضحكوا عليا دابا. يضحكوا عليك وراك ضحكه ودير الضحك في راسك، غادر خوك. بلاتي شد حبك دابا عاد. شد حبي ياك، دابا هادي اخر هضره عندك، صافي. اللي عندك، ولكن لا شدك شي ودن عطر لي. ودن عطر ليا، صافي، ديال الحلاوة اللي كانت في الاول ولا. وكدا وكنموت عليك وشتي خنت خويا على وداك. بلاتي بلاتي، قطع قطع، شوف. كيفاش قطع؟ واش اللي هنا راه كنهضر معاك نتايا، كيفاش قطع؟ واش انت باغي تحمقني دابا ولا واش بغيتي نبدا نلوح في حوايجي هنايا ولا شنو؟ شوف، الله يرحم مامتك، شوف شوف شوف، انت عارفني انا مغيره. بغيتو واش كاين كبيتي؟ كيفاش كبيتك؟ دابا قول لي الحل، الحل شنو؟ الحل، الحل، دير معايا الحل باش نعرف راسي من رجليا قبل ما يكبر هاد الدري. ال live ما ال live، علاش كيفاش انت طلعتي في ال live؟ ماشي سوقك، هاد الهضرة من بعد. دير معايا الحل دابا ومن بعد غادي نشوفوا plan د ال live. والحل بين يديك، انا راه ما عندي حتى شي حل، انا شنو؟ واش غادي نهربوا انا وياك؟ نهربوا، ما كاينش مشكل. ياك نهربوا، ما كاينش مشكل. وهاد خيتي مسكينه اللي كتضحك عليها حتى هي، شكون هذيك؟ خيتي ما كاينه حتى شي خيتي. متاكد ما كاين حتى شي خيتي؟ والله ما كاينه شي وحده، والله بغيت نطلع على خونا صحابي كيطلع عليا. ياك، وانت كتسول على الطوموبيل يا الطميمه وكتطلعها عليه. وبينا بالله، ودابا الشيء دابا كطيح لي المعنويات ديالي. نطيح لك المعنويات باش دابا انت باغي الطوموبيل باش نهربوا انا وياك؟ بغيتي. عرفتي ما كذبوش ديك اللي قال لك كثرت الهم كتضحك، قسما بالله. ولا. اسمعني نقول لك اولد الناس، اسمعني نقول لك، من هاد الهضرة الخاويه ما تبقاش تقرا عليا الزابور. اسمعني نقول لك، غتقول لي، شوف، كلمتك الاخرى، شنو غادي نديرو انا وياك؟ انا ما نقدرش نزيد دقيقة نشوف وجه خوك. ديالي ونمشيو لتركيا. تركيا؟ اه. امتى نمشيو لهاد تركيا؟ واش دابا شنو هادي؟ واش حزمه ولا صافي من الحماره للطياره؟ ولا من طيارة الحماره تمشي، مالك تمشي تقلبيهم لي عليا بجوج. كيفاش تركيا؟ واش حنا نيشان نمشيو لتركيا؟ كيفاش نديرو نمشيو لتركيا؟ اش كتخور؟ وصحابك انايا ما قارياش ولا شنو؟ formater بال passeport. passeport؟ اه ولد الناس، انا قلت لك ما نقدرش نزيد نشوف خوك، دير معايا الحل. صافي، نمشيو انا وياك لتركيا، نضربوا من تما الطاليان. طاليان؟ اه. شنو دابا هذا الكذوب؟ زيد على الكذوب اللي كذبتي عليا هادي شحال ولا شنو؟ ولا كتهضر من نيتك؟ دابا انت حامله مني وصافي. باش عرفتي؟ انا قلت لك ما عارفاش واش منك ولا منه، وقلت لك ما عارفاش انايا. ايوا انت واقيلا ما شارباش دواك عاوتاني. كيفاش ما شارباش دوايا؟ واش انت حمق دابا؟ صافي بغيتي ترجعني انا هبيله ولا شنو؟ دابا شوف، دابا اسمعني نقول لك، اسمع، اسمعني نقول لك، غدا نديروا لهم شي سبه ياك، وغادي نمشيو وغنشوفوا هاد الولد واش ولدك نتايا ولا ولده هو. المهم غنديروا شي plan، ما عرفتش، اني بغيت نعرف هادشي اللي في كرشي ولد من. ولد انا وياك مزيان، راه كنموت عليك. كتموت عليا؟ واش ديروا؟ شوف دابا، شوف، ياك عندك النمرة ديالي ديال التليفون؟ عندي النمرة ديالك ديال التليفون. خلينا نتفاهموا انا وياك وحده وحده. دابا شوف، دابا انا ما فيه لي نخسر معاك الهضرة ولا شي حاجه، فهمتيني؟ تخسر معايا الهضرة؟ عليا ودابا. انا كيفاش تخسر معايا الهضرة؟ مالي واش كنسعاك ولا شنو؟ راه انت اللي داير هادشي كامل، علاش تخسر معايا الهضره؟ انا اللي خاصني نخسر معاك الهضره. باش دخلناك للدار ديالنا باش وشك انا بالخوادري، راه كنت كنبغيك قبل منه هو، فهمتيني؟ ياك سيدي. قلتي لي صافي يكون فيها الخير دري، اللهم. انا هادشي كامل درتو على ودك، عصيت الله على ودك، ويا ربي تغفر ليا، ولكن خاصك غير انت تكون راجل. غافر لي، صافي. شوف شوف. دابا غدا الطبيب ولا ما نمشيوش؟ شنو؟ غدا نمشيو للطبيب نشوفو. غدا خاصنا نمشيو للطبيب غدا، اه صافي. هاد ال plan هذا انا مابقيتش قاده نصبر، خاصني نفاريه. تمك راه بدات كتشك بان ليا. انا هاد ال plan هذا خاصني نفاريها. الطواجن وهتشك فيك. شنو قلتي؟ شوف شوف، انا معك في اي حاجه، صافي. انت معايا في اي حاجه؟ اي حاجه. شوف بربي، attention، هذاك مول التليفونات مول. شوف، اسمع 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 نقول لك، شفت شي واحد ما عيصك الخبار. اسمعني نقول لك، شوف، كون معايا غير راجل. انا خيتي معاك راجل. وحنا أنا غادي عامل نشوفوا، وحنا غادي نشوفوا. ماشي عارفاني حبي راه كنموت. صافي الزين ديالي. يلا. الله يخليك ليلي. دوزي لي هذاك وجه القنفوذه. اخويا. واخويا وفين هذيك الربحه هي؟ انا نصيفط الربح ان شاء الله، غتدخلوا جهنم انت وهاد السيدة هادي. كنت كتطنز علينا ولا؟ دابا بغيت نسولك خويا العزيز، انت غادر خوك مزوج بوحده. لا شي عاد تنضحكوا معاك، الجنة ان شاء الله، انت ما داير والو. قلت لك خويا العزيز، انت دابا مزوج على خوك باش تبقى قريبه ليك. دابا وانت مالك؟ بصح انا مالي. شوف اخويا العزيز، نقول لك واحد الهضرة. هي دابا نسى عليا هادشي كلشي، دابا داكشي اللي كنت كتقول ديال الله ديال الربحه وديال داكشي. حنا غنعطيوه ليها تجيبو لك، حنا نعطيوه ليها. قول والله. حنا دابا تنتفلاو خويا العزيز. انت واش انت اللي مختل عقليا؟ بانت ليا شوية انت شوية بحال ما ماشي normal. هي اللي دات لي عقلي ديك الذين اللي حداه. خويا اسمح لينا، راه غير غلطنا اصلا في النمرة صونينا عليك، اسمح لينا. هادشي اللي درتي فيه ماشي ديال الرجال برا وجهك. غلط اخويا، ال cadeau راه ديالي يا صاحبي راه خويا صاحبي. هاد الفعل اللي درتي ماشي ديال الرجال، غادر خوك. شوف واحد الحاجة. هادي يا صاحبي راه خويا، راه كيبقى خويا حتى صاحبي. انا دابا تنهضر خويا، عرفتي شنو دير؟ الله يعاونك. خويا ما تهضرش معاه بحال هكا. خويا الله يعاونك اختي، عرفتي دير دبري راسك انت ويا. قطع علي ديك الفيديو صافي، قطع دبري راسك اختي.